وشيروه. اقول لك هذا التليفون رافع ال stand كل علوه، الايباد كسروه الجهال، فاتح بهذا رافع التليفون كل علوه ما يطلع وجهي. لا تشاقة، كسروا الايباد؟ اي والله سقطوه، ما يشحن، بلكت الله على قصتك. هاي الله هاي الله. هاي كيف؟ الله الله. هاي كيف؟ هاي حتى كيف؟ كبير. قلت لك هاي كيف؟ قلت لك انطيني الايباد ويعني ما نطيتني اياه، فهيك صار بي. شنطيك؟ متلزمين. قلت لك انطيني الايباد وما انطيتني اياه، هاي الله ضربك من فوق. ما شاء الله. من فوق تريدين هسه من فوق من تكبيس يا جماعة. فوق. تكبيس. ما اغيد، هسه بعد ما عطل تعطيني هو ولا ما تبغى؟ Welcome. والله سقطوه يا شنو ولي. تسمعوا يا سقطوه أخوان؟ هسه راسي شنو ما يبين. تسمعوا؟ لو كان عطيتني هو والله ما كان خسرت. مين؟ ليه؟ خسقت يا ولد، فيش حد تطرقع ولا؟ اه والله، اه دحق. والله، شكرا. ولك لا تتنمر على مالتنا اللهجة. الكومنتات. كون ما اقبل. والله حلو. اخوان ال double. شباب، هذا اعلان مال شعر، رحمه قبل الشامبو، رحمه بعد الشامبو. 75 وردي بربكم يا حبايب، 75 شخص 75. تحزموا بعض. والله نجيبهم. اقول لك نجيب إيش فيك؟ أبوهم. انت شنو متكهرب قبل ما تفتح بربكم يا live؟ حبايبي 75. لا، هاي لولو حاولت تخلي قلبي يضعف، تسوي لي هيك سدينا. شعراتها ما ادري شنو، قلت لها خالد. اكل شطه، اكل شطه. ولك خالد، هاي انت اسمعوا هاي شباب، انت ما شنو بنحسب متكهرب قبل ما تطب كل واحد ال live؟ من شو شخص شعرك وحده. واقف سبيك. لا، شاد حيلي ورافع شعري. وردة وردة، وردات يا جماعة، وردات. دحق على 75. هذا الوجه. برود. دحق على وجهه. اي شباب، بس شجعوني، ظلوا شجعوني وما عليكم، هسه حتى راح نحكمها وياهم. وال ما تغوح من هوني. تحمس تحمس. دحق هذا كان انجن يريد يحكمني، انا ما معك. بس شجعوني وما عليكم. وال ما تغوح.